حتى قُل لي tips and tricks سريعة كده وأنا باختار الpayment plan. طيب أول حاجة أقل مقدم هو الأفضل في أغلب الأوقات. لو في أكتر من نظام سداد تفاوض إنك تعمل ميكس بين البيمنت بلانز طبعا في حدود المعقول لأن غالبا المطور بيوافق. لو الصيانة ممكن تتقسط لحد الاستلام أو تدفع دفعة واحدة اختار إنها أفضل تدفع دفعة واحدة. عارف إنك ممكن تكون خايف من فكرة إن الفلوس تتصرف بس أنت تقدر تحوشها في ذهب وفي أوقات الدفعات وقت ما يجي دفعها كبلك هتلاقي نفسك غالبا كسبان. لو الشركة بتقدم خصومات كويسة بصفة مستمرة زي شركة مدينة مصر مثلا حاول ما تنجرفش ورا الخصومات وتضغط نفسك بأنظمة سداد أعلى من إمكانياتك لمجرد إنك تقلل التوتال. امشي بالنظام العادي أو خصم معقول بدون ضغط الأقساط بشكل كبير عشان حتى لو حبيت تبيع في النص عشان ما يبقاش هيدك على اللي جاي بعدك وأي وقت كده كده هتحب تدفع زيادة أو تقلل المدة هتاخد غالبا خصم اسمه تعجيل دفع ده موجود في أي شركة. أخيرا لو هدفك الاستثمار فالأفضل ما تعملش الأقساط كل 6 شهور أو كل سنة لأن أول قسط دايما بيدفع بدري وبالتالي أنت بتخسر فترة من نظام سدادك.